الباب ديال المختبر طاح بسبب التهراس ديال الشاقور، وملي دخل أوترسون ما كانش متوقع يشوف هذا المنظر الغريب. في الأرض كان هايد كيتلوى كيموت، كان لابس طابلية الدكتور جيكل وكانت أكبر منه، وهو مرمي في الأرض وحداه قرعة السم خاوية. وغي شوية حتى كل شي سكت. ولكن الغريب هو أن جيكل غبر ليه الآثار، مفقود، لا دم لا حتى شي حاجة، بقات غير رسالة فوق المكتب. قبل ما يدخل أوترسون بلحظات كان صوت غوات ونواح وسط الدار بحال شي وحش محاصر، وأوترسون ما فكرش بزاف، بقى كيضرب الباب شحال من مرة حتى تهرس. ولكن لقى أن الحقيقة ما كانتش في المختبر، كانت في سطر واحد في الرسالة: أنا فيا جوج. واش بديتي كتفهم دابا؟